السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين في الدنيا؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده زي ما متعودين مع بعض مع جولة وطبخة مع اماني. النهارده ان شاء الله هنعمل صينية النجرسكو بطريقة سهلة او جميلة وشهية وفيها مكونات غذائية عالية جدا جدا جدا. لو اول مرة تشوفي قناتي ما تنسيش تفعلي الجرس للكل واللايك عشان يوصلك كل جديد. المكونات معايا نص كيلو صدور فراخ متقطعه مكعبات، بس انا كنت نقعاها في بصله وفلفل اسود وملح وليمون علشان لما اجي اشتغل بيها يبقى شربت من التتبيله، وطعمها طبعا بيبقى خرافي جدا وطعمها جميل هايل. انتوا عارفين طبعا الفراخ لما تبقى منقوعه في تتبيله من قبلها تبقى جميله قوي. لو انتي مستعجله عادي ممكن تقطعيها قطع صغيره عادي وتستعمليها على طول من غير نقع او اي حاجه، ده لو انتي مستعجله. لو مش مستعجله مثلا ممكن تحطيها مثلا شويه بتاع ساعه كده في البصله والملح وفلفل اسود وشويه بهارات فراخ وليمونيه كده وسيبيها على جنب على بال ما تخلصي اللي وراكي، وبعد كده تشتغلي بيها. ببقى محضره صينيه زيت على النار اهي، وطبعا انا حاطه المكرونه. انتي بقى المكرونه اللي بتحبيها اشتغلي بيها، يعني مثلا عايزه شرايط اشتغلي بيها، عايزه مكرونه قلم براحتك. انا عندي عشان بيتضايقوا من المكرونه الشرايط عشان طويله فقالوا لنا لا اعمليها قلم، فدي اختياري ليكي انتي. فانا دلوقتي هي الطاسه فيها ماده دهنيه، انا بحبب الزيت تحطيه لان الزيت طبعا مش بيخليها مجمده قوي. انا النار هي سخنت الطاسه هي، هنزل بالفراخ على النار. اللهم صل على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اهي طبعا انا هفضل اشوح فيها، هي عشان انا حطاها شويه كانت في الفريزر عشان ما كنتش محتاجه ان انا اعملها قبلها، فهتلاقيها عندي مجمده، لكن انتي طبعا هتعمليها طازه فمش هتبقى مجمده معاكي. فهي انا علشان هي لما بتيجي تديها زي تشميع على النار بتخلي الطعم جميل قوي قوي قوي. طبعا محضره انا زي ما قلت لكم الجزر وفلفل اخضر، اللي لو انتوا بتحبوا سبايسي يبقى فلفل حامي، لو مش بتحبوا سبايسي يبقى فلفل رومي عادي. والتوابل هي فلفل اسود وسبع بهارات ومع فلفل مع شطه مع ملح، الشطه دي ممكن تلغيها، مع باربيكيا، مع شويه قرفه صغيرين قوي عشان الطعم ما يغلبش، يعني حطي نسب التوابل بسيطه عشان الطعم ما يغلبش على الاكل بتاعك ويبقى زاعق شويه في الطعم. وطبعا انا عندي جبنه موتزاريلا على شيدر، يعني ميكس جبن، دي هنحطها على وش البشاميل اما يخلص. وطبعا المكرونه انا حطاها على النار وهي ابتدت تعمل معانا، وطبعا اربع معالق دقيق حسب الصينيه اللي هتستعمليها البشاميل. طبعا انا عامله 3.5 معالق دقيق، ومحضره طاسه او حله فيها معلقتين كبار سمنه اهي علشان نعمل البشاميل. بس حاجه عشان ما نتلخبطش، انا دلوقتي حطاها اهي ابتدت ان هي تشتغل معايا، هفككها واحده واحده وارجع لكم ماشي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كده البصله ديت جناحات اهي، فقطعتها قطع زي جناحات. يلا بينا نحطها. ادي كده صدور الفراخ خلاص كده اتشربت ميتها، شوحتها على النار شويه اهي. ننزل بقى بالبصله علشان تاخد الطعم. اول ما يبتدي ان البصله دي تهدى شويه معاها نحط بقيه المكونات اللي عندنا. تمام، انا عايزه اعمل بشاميل بالمره عشان يبقى كله خلص في توقيت واحد. المكرونه اتسلقت هصفيها. بسم الله الرحمن الرحيم. سخنه بس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كده انا هدخل دي على العين اللي جوه عشان اعرف امتلك البشاميل. احط البشاميل على النار معلقتين سمنه كبار اهمن، و3.5 دقيق اهمن تسيح بس السمنه، واحطها تاخد بس يعني تحميره بسيطه كده على النار. ومجهزه لتر اللبن
بسم الله الرحمن الرحيم اهو. سايبه طبعا البصله مع صدور الفراخ عماله تتشوح عشان تستوي. انا عايزاها تستوي خالص. ابتدت ان هي تندمج اهي مع البصله. انزل بقى بالجزر المبشوره. احنا مش هنحط التوابل الا في الاخر عشان الملح بيأخر عمليه السوى. طبعا انا يعني عيالي بيبقى رافضين قصه الموضوع ان هو انت تاخدي خضار تاكلي خضار، فانا بخبيه في قلب الفراخ عشان يبقى رافضينه لوحده ما بيرضوش ياكلوه. الجزر طبعا مفيد والبصل، وساعات بحط كوسه بس النهارده مفيش عندي كوسه، ببقى بشرها عشان ما تبانش. هنزل بقى بدقيق على النار اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل على النبي. اشوحه شويه كده على النار لحد بس ايه شويه كده ياخد طعم جميل. وهنزل على طول باللبن، بس طبعا مش هنزل عليه مره واحده عشان ما يكلكعش مني. افككه واحده واحده. الاتنين طبعا على النار يخلصوا مع بعض. المكرونه عندي اتسلقت والحمد لله. كده كفايه عليها تحمير. هنزل باللبن واحده واحده كده، ما تنزليش عليه مره واحده. بسم الله الرحمن الرحيم. بكل هدوء كده تفضلي تقلبي فيه، ما تخافيش لو كلكع معاكي هيفك عادي، ما تقلقيش خالص لو كلكع هيفك. بس لما انت تحطي اللبن واحده واحده، يعني مش مره واحده هتبصي تلاقيه تعبك شويه اثناء ما هو انت بتفككيه من بعضه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. تنزلي واحده واحده وقلبي، تنزلي واحده واحده وقلبي. في ناس بيحطوا مكعب مرق الدجاج وفي ناس لا. انا ما بحطش، انا بحط يا دوبك بس شويه فلفل اسود وبحط شويه ملح والموتزاريلا وخلاص على كده. لكن مش بحط بقى ايه زي ما ناس بتحط بقى مرق الدجاج وكده. بحس ان هي يعني كل واحد وحسب الطعم، ما بحبش طعمها قوي طبعا. واللبن مفيد ليهم. ما بتيجي تعمليها البشاميل بيبقى لبن طبعا صافي. في ناس بيحطوا كوبايه شوربه عليه. انتي تقعدي تقلبي فيه كتير كده بقيه اللبن. عارفه الصوت ده بيضايقني، همسك الحله عشان ما تقعدش تعمل الصوت ده. التوابل اللي في الاخر اجيب المضرب احسن اهو. المضرب ننزل بقى بالتوابل اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. هي والفلفل. فلفل بقى طبعا لو عايزينه سبايسي ماشي، مش عايزينه سبايسي بلاش، يبقى فلفل رومي عادي. خليها برضو على النار علشان يندمجوا مع بعضيهم والطعم ياخد من بعضه مع صدور الفراخ. احنا بنحاول نسويها قوي عشان يبقى طبعا تبقى تدخليها الفرن تبقى هي مستويه نص نص وبتكمل سواها في الفرن. بس الحدق بتاعها عامل ازاي بقى ونشوفه. عايزه شويه ملح بسيطه نبقى نحطهم لها بس بقى عشان ما اسيبش البشاميل اللي عايزه افككه. خليني افككه معاكم. شويه ملح بقى وفلفل اسود على البشاميل. ملح فلفل اسود بسيطه قوي كده، يعني ما تحطوش كتير. هتستمري بقى في التقليب. لو حسيت ان هي ممكن تكلكع معاكي اقولك انا على فكره تعمليها حلوه قوي. تجيبي مصفى وتحطي فيها بشاميل تصفيه. طبعا كل دي اللي كلكع معاكي هيبقى جوه المصفى،
تجيبيها بشويه لبن وتدوسي عليه بمعلقه وتبتدي تنزلي اللي في المصفى، تبصي تلاقي كل الحاجات المكلكعه معاكي فكت. انت لو حسيتي ان هي ايه في حاجه كلكعت معاكي، يعني اي حاجه ليها حل، تاخد نفس الطعم بقى وكله بقى مع بعضه، يبقى مع بعضه. انا خلاص كده هطفي على البشاميل، اطفي عليه واجيب بقى المكرونه المحترمه معايا، انزل بقى بالمكرونه عشان ابتدي اقلب فيها. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اهي ابتدي بقى اقلب معاكم. بسم الله الرحمن الرحيم. عايزاكم تقلبوها كلها مع بعض، لو في حاجه غويطه عن كده ماشي. كده البشاميل هحط طبقه من تحت البشاميل، اللهم صل على النبي. اهي كفايه كده عليها من تحت. واجيب بقى الخلطبيطه اللي عندنا اللي عملناها المكرونه، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هقلبهم كلهم كده على بعض، وزعها في الصينيه. دبري عندك في اكلك وبتوفري طبعا. وفي ناس بيعملوها زي فاهيتا، لو عندك مثلا فراخ مثلا مركونه ومحدش اكلها، تعملي فاهيتا منها، تقطعيها بصله بقى والتوابل. نحط بقى بقيه البشاميل، وزعيه بقى على الوش عشان الوش ما ينشفش، لازم تبقي مكتره البشاميل شويه عشان هو ده اللي بيديها الطعم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. تحطيش مره واحده، ده مره واحده لا، واحده واحده كده عشان ما ينزلش لتحت اهو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسم الله بسم الله. عندك بقى مكرونه جبنه اللي هي جبنه رومي، حطي تديها طعم حلو برضو. عندك جبنه موتزاريلا حطي برضو تديها طعم جميل. كذا طريقه، اي حاجه ماشي بيها، مفيش حاجه توقفك. شغلي دماغك ودبري حالك اهو. خلاص اهو، عشان ما فيش حاجه تبقى ايه باينه، بغطي كله اهو. طبعا الحاجات هي مش البشاميل مش ابيض قوي، لان انا حاطه له موتزاريلا طبعا اللي هي ميكس جبن، فهتلاقيها مديها صفار شويه. في عندي بقى هنا شويه جبنه انا سايباهم على الوش، بس افككهم لاني لما ساحت لزقت كلها ببعض. يلا احطها في الفرن وارجع لكم اهو يا حبايبي. بعد ما خلصت معايا صينيه النجريسكو، ريحتها فظيعه جدا وجميله. بسم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. جمالها عامل ازاي. نبتدي بقى نقطعها. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا على جمالها، بصوا عامله ازاي. بصوا من هنا، بصوا جميله ازاي، تحفه قوي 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 قوي، وريحتها تجنن. جربيها الطريقه اللي انا قلت لكم عليها، ان شاء الله هتعجبكم. وما تنسوش اللايك والشير وتفعيل الجرس للكل عشان يوصل لكم كل جديد. مع جولة وطبخة مع أماني، وفي رعاية الله أستودعك الله الذي لا تضيع ودائعه. مع ألف سلامة.